مساء الخير. حبيت نتحدث لكم اليوم على الانتيغي تاع المشية، لا مارش. ما نقدروش نديرو سبور دايما، ما نقدروش نديرو الرياضة، سورتو الإنسان اللي يفوت 40 سنة. واش بقالنا؟ المشية، لا مارش. كاين اون فورمول ماتيماتيك خلقوها الأطباء تاع لو ام اس، l'Organisation mondiale تاع الصحة، l'Organisation mondiale de la santé. C'est une formule en 3 chiffres mathématiques: 0, 5, 30. صفر، 0 سي صفر سيجارات في النهار. ما تتكيفش، ما تعاشرش اللي يتكيف، باسكو واحد يتكيف في شومبرا كوشي مرتو ما تكيفش، في زوج راهم يتكيفوا، كاين اللي راه يتكيف معاه. دونك je ne fume pas, je ne suis pas fumeur, ni passif ni actif. 0 cigarette في النهار، هذا زيرو. 5 c'est 5 fruits et légumes في النهار، ماشي avec un morceau de beefsteak. 0, 5, 30 واشن، c'est 30 minutes de marche rapide tous les jours. اللي ما يقدرش يدير 30 minutes 30 دقيقة تاع المشية رابيد في النهار، على الأقل يدير 3 مرات في السمانة لا مارش رابيد. 30 مينوت تاع لا مارش رابيد 3 مرات في السمانة. هادي بيان سور سي فالابل الناس اللي راهم فايتين 40 سنة على كل حال، ولا لي جون اوباز، ولا عندهم سورتو اللي عندهم لا طونسيون واللي عندهم السكر. باسكو واحد اللي عنده لا طونسيون اللي عنده السكر، لا طونسيون والسكر ياتاكيو المخ، العروق تاع المخ، العينين، ياتاكيو القلب، ياتاكيو الكلى، ياتاكيو العروق تاع الرجلين، يقدروا ياتاكيو كلش كاع لورغانيزم. دونك اوني كونداني واحد اللي عنده لا طونسيون السكر، سورتو اللي راه 40 سنه السكر ولا لا طونسيون اللي راه 40 سنه فايت، سورتو اللي راه سمين، اللي كونداني يمشي تو لي جور تو لي جور تو لي جور، يمشي سور لو بلا، يمشي رابيدمون. هذه لا مارش رابيد لازم تفهموا، مي سي با اون مارش رابيد في العقبه. ما تطلعليش طلعيه تاع الوراسي بالماء ولا هكذاك على رجليك، لا لا، اطلعها بالعقل ولا حبيت تطلع، بصح لا مارش رابيد سي سور لو بلا. سور لو بلا عطيها فون، باسكو واحد كي يديرش لا مارش، كي يدير لا مارش رابيد سور لو بلا، كيلياو يدير ان بوتي فوتينغ. ميم واحد بالسياره، انا كي يجوني ناس نقول لهم، يقولوا لي نروح نمشي ندير 80 90 سالور في لوطوروت، حاجه مليحه 80 90 سالور، يحكم لافيل تاع الوسط ويتكل على ربي. بصح مليح واحد مره على مره يعطي لها دحيس بالسياره 130 140 150، عطيها دحيس في لوطوروت بوندون اون ديزان ولا 15 دو مينوت، سي تري بون بور لو موتور. لو موتور يولي يولول، وانت كي دير لا مارش رابيد قلبك يولي يولول كيما الموتور تاع السياره يعطيها فون. انا كي ندير دو طون طون ندير نروح لباب الواد على رجليا مسكوار صوفيا حتى دونك الباب الواد من الفرون دمار باش نلحق تما نصلي العشاء. وكي نمشي نغاول شويه في المشي. بون جو في با جو سوي با جو سوي با جي با اون جي با كيما يقولوا اون ديمارش دو فاكتور، مي جو مارش اسي رابيدمون نهرول كيما يقولوا. والله غير اون فوا جات جون في لابسه لي باليغين، كانت حاكمه ان بتيت انفون في يدها، وقالت وتهضر مع الطفله وتعيط تعلي صوتها شويه وتخزر فيا وتقول لها هيا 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 يا بنتي نديباسيو لو مسيو، هيا نديباسيو لو مسيو هيا، وتخزر فيا. واش نقول لها؟ داقت لي، ماشي ما داقتليش، تبسمت معاها وما قلت لها والو، كملت طريقها. بون ماشي داقت لي افون، بون سي فري داقت لي، سي اون جون في دوبلاتني، بصح حاجه مليحه ليها. Ça veut dire que قلبها il est en très bonne santé. C'est vrai qu'elle était mince ما شاء الله. كانت اون دام تجيني الخدمه في عمرها 75 عندها لا طونسيون عجوزه شويه على كل حال، شويه طايحه. كانت تبعها اون كارديولوج هنا في الجي، ولا كارديولوج واش قالت لها؟ قلت لها العجوزه هذيك اسكو راكي تمشي ابي الحاجه؟ قالت لي لا كارديولوج اللي تبعني قالت لي لازم تمشي ابيي ريغوليارمون. قلت لها ما نقدرش. قالت لي هي العجوزه هذه سكفتي لي بلي، قالت لها خذي الطاكسي هنا في واغنوني، يديك يحطك في السكاله، ومن بعد بالسكاله هبطي ابيي حتى العاصمه هنا، حتى الالجيسانت، حتى
البولفار دو تيليملي. قالت لها ديريها 2-3 سيمين، من بعد خودي طاكسي توجور في ستاد واقنوني يديبوزيك المراه هادي ماشي في سكالا، يديبوزيك في البيار، دونك 2 كيلومتر مور سكالا، ومن تما تاني البيار ابيي سكالا. بون سي فري كو حبطة على كل حال، البيار سكالا الجي سونتر ابيي سي تري تري بون لا جوزة هادي. بصح دركا واش نقولو الطبيبة هذيك يعني تبارك الله، لا كارديولوج هذيك عطات لها نصيحة في بلاصتها بصح. العجوزة هذيك سؤال مطروح، اسكو خدات النصيحة ولا ما خداتش النصيحة؟ اون فوا كنت طالع لي زيسكاليي تاع لا غروند بوست، كنت رايح سيتي ان موا جويي اي جو ترونسبيري انورميمون، انا انسان نعرق بزاف في الصيف. طلعت لي زيسكاليي قطوعات باش نلحق للبالي دو غوفرنمون. كي كملت لي زيسكاليي تلاقيت مع واحد انسان نعرفو كان يجيني الخدمة، 76 ans، توت غران فيمور ماس، توت لاني صغر مش شعرو مسبوغ، تخشي مينيستر. معليش، ربي يوفق على كل حال. سلمت عليه باسكو سي كيلكان دو تري كوريكت، سلمت عليه قلت له سامحني راني عرقان يا الحاج كوم ان كوشون ديزولي. قال لي لا يا دكتور درت غلطة كبيرة. واش قلت له واش؟ قال لي يا دكتور ما تطلعش الدروج يرحم والديك، ماشي مليح، راك عرقان، قلبك ماشي مليح، يطرطق يسوفري، ماشي مليح لقلبك تطلع الدروج. واش نقول له؟ ما حبيتش نجاوبو، خزرت فيه، درت له ان سورير كولغات كيما يقولوا. قلت له يا اخي قطوعات واش نقول لك؟ قال لي اطلع، امشي كيما الكرارس، كيما القودرون، ما تطلعش ابيي. الله يذكره بالخير ولا راه عايش. جاني واحد النهار واحد السيد الله يرحمه دركا، مات à l'âge de 95 ans. Il était venu, quand il était venu il avait 83 ans. عطيت له واحد العفسة سبيرومتر يسوفلي يخرج النفس فيه. قلت له هذا دخلها في فمك، خرج النفس يفو اكسبيري كما يقول، خرج النفس افون. جو فوز اسور والله العظيم دار 7 لترات في ثانيه، 7 لتر اون سكوند. خلعت. قلت له مي جامي صرات، هذا سي لو سوفل دان اتلات، عندك لاكاج الله يبارك. انا عبالي راك ميت الحاج. قال لي كيفاش راني ميت؟ قال لي راني اون تري بون سونتي. قال لي جو سي اون بون سونتي، عندي كالكو روماتيزم هذا ما كان سي فري كو ما يتكيفش. قلت له انا كي كنت نشوفك طالع لي زيسكاليي درجه بدرجه حاكم لا رامب، انا قلت هذا ولا قلتها له، قلت له سامحني، قلت له عن بالي راه رجلك داخل القبر. قال لي مي سي با بوسيبل ابدا. قال لي نطلع درجه بدرجه، سي فري حاكم لا رامب باسكو عندي 8 لي زيتاج، 8 طبقات. قال لي ما نلحقش ميت، ما يحبسهمش يطلعهم ديريكتومون. الله يبارك يعني الي مور على لاج دو 95 ans. كنت نتبع تاني واحد الشيخ الله يرحمه توفى على لاج دو 97 ans. الله يرحمه ماس ما يتكيفش، غران مارشور. اون فوا داروا له عمليه على لو باسان لا هانش، كانت عنده فراكتور دو هانش، داروا له العمليه الله يرحمه على كل حال، انسان طيب. زقاولي عامين من بعد رحت شتو، قلت له يا الحاج دركا سي با بوسيبل، ما راكش تخرج كيما كنت. قال لي صح. قلت له على الاقل نمشي في لابارتمون. قلت له قال لي ما راش نخرج كيما زمان، الله غالب درت العمليه. قال لي بصح عندي اكتيفيتي فيزيك. قلت له واش؟ قال لي راني نسكن يا اخي فوقي لا تيراس ويسكنوا 6 ايطاج الله يرحمه. قلت له ايه لا تيراس. قال لي 2 فوا بار جور نحكم في لا رومب ديسكاليي، نطلع ان ايطاج حتى لا تيراس، نزيد نحبط توجور نحكم لا رومب ديسكاليي، نزيد نطلع نزيد نحبط. لا الله يبارك يعني حاجه مليحه. Il a vécu حتى ل 97 ans malgré que c'était un post opéré. فوالا الى فرصه اخرى ان شاء الله. استودعكم الله.